الحمد لله والصلاة على نبيه البذل والعدل والفضل والنسل والعزم بالجسد بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإدخال وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا عدد وجدد ونصب وبسط في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مكاذب له ولا مداني له ولا مضارع له ولا جلد ولد ولد جسد رسم جسم رسم رسم له ولا جسم نسم عين كاب بين خصم له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته فعليه الخسران والضلال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا محبوبنا مظلومنا معصومنا مقصومنا مقصودنا أجلب الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والسدارة والبداية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأوفقنا وأنورنا وأفقرنا أحمر أنور أجبر أدخل أوفق أنور أجمل أكمل ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جلالنا ونزلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا هو جدوة عدوة مضوة غدوة وصمة حسنة وبدت عينيه القاهرة الغاضبة الظاهرة الباطنة سعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي